على الرغم من انه مشهد رسم الوردة السداسية مبين كثير صعب وكثير معقد، الا انه ابسط مما تتصور. خطوات بسيطة راح اعلمك كيف ترسم الوردة السداسية وكيف بامكانك تخلي وردات متداخلة مع بعضهم. تابع الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، تحياتي لجميع مشتركي قناة قصي معماري تاتش اوف ارت من جميع أنحاء العالم. حتى نرسم الوردة السداسية بدنا نعرف أول خطوة إنه بدنا خط لاين ينصف الديكور اللي بدنا نشتغل فيه. نحن مثلا بدنا نشتغل بنص غرفة أو بزاوية غرفة، المهم بنص الديكور مو بنص الغرفة، قد يكون نص الديكور هو بنص الغرفة. الخطوة الثانية إنه أنا لازم أرسم دائرة حدد الأبعاد. أنا هون عملت الدائرة نصف قطرة متر، يعني الدائرة قطرة مترين. المرحلة الثالثة هي إن أنا لازم أرسم شكل سداسي ضمن الدائرة، وطريقة رسم الشكل السداسي كثير سهلة، حتى بالنسبة لي أنا بشوفها أسهل من رسم المربع. رح أعلمكم هلا كيف نرسم شكل سداسي. والخطوة الثالثة إنه بنحط الطبعات اللي نحن بدنا إياهم فيها. خلينا نرسم دائرة ونرسم فيها شكل سداسي ونوصل الخطوط على هالشكل. المرحلة الأولى نحن حكينا إنه نحدد دائرة، يعني أبعاد الشكل المسدس. أنا رح أحدد دائرة هون بشكل عشوائي. رسمت الدائرة أنا، حددت نقطة المركز، وحددت مثلا اللاين اللي بدي أمشي عليه بمر بنقطة المركز، لنفرض إنه بين المستوى. المرحلة الثانية حتى تصدقوا إنه رسم الشكل المسدس أسهل من رسم المربع. المرحلة الثانية بحدد النقطة اللي هون مثلا، ونفس طول نصف القطر، علامة هون ونقطة هون. طبعا أنا لو عندي خط كنت كملت عادي كمان نفس القصة من هون من هون، بس لأنه ما عندي خط رح كمل بنفس الطريقة وما في مشكلة، ما تفرق. هذا هو الشكل السداسي اللي أنا عم بحكي عنه. المرحلة الثانية هي اللي وصل بين الخطوط بعد ما رسمت الخطوط اللي على حواف الدائرة أو على محيط الدائرة. المرحلة الثانية راح أوصل بين نقطة المركز وبين كل نقطة منهم. طبعا أنا لو معي خط طويل مسطرة راح تطلع معي سحبة واحدة من هون لهون، من هون لهون. صار عندي دائرة بنحذفها وشكل مسدس وخطوط قطر بيوصل بين أطراف الدائرة. المرحلة الثانية هلا هون خلصت الدائرة الأولى بأبعادها. لحتى نعمل دائرة متداخلة بدائرة ثانية أو وردة متداخلة بوردة ثانية، أنا بدي أعمل مثلا فوقها قطعة ثانية نفس الأولى. رح أرسم خط يمر من نقطة هون لنقطة المركز لهي النقطة لفوق. أنا بعد ما رسمت الخط اللي بيوصل بين نقطة تحت نقطة المركز والنقطة فوق، راح أحدد نقطة مركز ثانية. السهل بالشكل السداسي انه كل الابعاد هي وحده. انا بلشت برسم مثلا لنفترض متر، رح تبدا معي الدائره متر وكل نقطه عن نقطه متر والابعاد كلها متساويه. هاي موضوع كثير يعني ببسط الشكل السداسي. مشان هيك انا قلت انه اسهل من المربع، لانه المربع ضروري احكم الزاويه القائمه. هاي نقطه المركز على نفس القياس. هلا كمان بعتمد بالخط التحتاني هون النقطة التماس بين الدائرتين على أساس إنها نقطة أولى، وهي هون الثاني، ونفس الشيء بوصل الخطوط. احنا هيك بنكون رسمنا
رسمنا دائرتين فوق بعض. انا هلا المرحله الثانيه لازم احدد نقطه المركز بالدائره الثالثه. نقطه المركز في عندي طريقتين لحددها، اما اني اخذ زاويه قائمه من هالخط، وهي شغله انا بدي اياها اصعب شوي. في طريقه اسهل على نفس القياس كمان مره ثانيه، يعني شغلنا كله بيجي على قياس واحد. حددنا نقطه مركز الدائره الثالثه. نفس الموضوع بناخذ كمان ابعاد من اي نقطه من هون من الدائره المجاوره وبنرسم تقاطعات. طبعا نحن بنلاحظ انه كل الخطوط تتصل مع بعضها. لما عم نرسم بهالطريقه بنستعمل طريقه الخيط، اسهل واسرع واضمن، ما بيكون في فوارق بسيطه بيناتهم. هلا انا رسمت 3 دوائر وهلما نجرب نفس الطريقه بتشتغل باقي الدوائر. لحتى المرحله الثانيه هي انه انا بدي احدد المسافه بين الخطين هون. طبعا عندي نفس المسافه طول هون نفسه هون، فاذا انا محدد متر باخذ 50 سم هون. طبعا هي ما نفس. هدول الخطوط ما دخلوا بالرسم، انما تحدد لي موضوع ثاني، حجم الورقه اللي بدي ارسمها. انا هون عرفت انه في عندي هون ورقه للورده، رح اخذ مثلا مقاس 5 سم من كل جهه، وباخذ منتصف الخط هذا وبعمل عليه خط قائم الزاويه. طبعا باخذ نفس القياسات هون حتى تكون المسافات بين كل ورقه هي نفسها وحده. بوصل بين ال4 نقط، صار عندي شكل الوردة. حتى ما تضيعوا معي رح احذف لكم كل شيء زايد. حتى الخط هون ما عاد بداعي. طبعا انا هالقطعة هاي اذا حبيت بكسر لها حلافها لتصير اشبه بالورقة كمان ما في مشكلة. القطعة هاي اللي عندي حتى ما يكون في عندي اخطاء، بس منها قطعة على قطعة كرتون او جبسن بورد او اي شيء او قطعة خشب، وكرر نفس الرسم. باخذ 5 سم من هون، 5 سم من هون، وبرسم القطعة. المسافة من هون رح تكون هي نفسها المسافة بين القطعتين، تطلع معي القطعة هي نفسها كوبي بيست على كل القطع. بعد ما اخلص من ال6 قطع هون وردة ثلاثية، بإمكاني أرسم نفسها كمان على نفس الطبعة اللي أخذتها كمان ورقة هون. رح تكون عندي مثل ما هون نقطة مركز للورقة أو للوردة، رح تكون هون نقطة مركز كمان لوردة ثانية نفس الشيء، وهون نقطة مركز لوردة ثالثة، وهون نقطة مركز لوردة، كله رح يكون ورد من الداخل. هيك نحن بنكون تعلمنا طريقة رسم بشكل هندسي الوردة السداسية، وإذا كيف بدنا نجعلها متداخلة مع بعضها. في ملاحظة هلا بدي احكيها ما خاصة بالمهندسين وبالرسم الهندسي، خاصة معلم الديكور اللي بده يشتغل. الملاحظة هي أولاً الرسم اللي أنا بخصني مبدئياً أنا رسمتها هون كرمال تشوفوها. الرسمة اللي بتخصني هي إن أنا في عندي ستاند هون ممكن يبعد حوالي 11 سم، راح أرسمه طبعاً على زاوية قائمة تكون بهالشكل. رح تكون بهالشكل، انا رح ركب ستاند هون وركب القطعه الثانيه هون، يكون مكان الاناره هون. اللحظه الثانيه انه انا في عندي هون مثلا مسافه بين النقطه هون والنقطه هاي بين الدائرتين بين الحيط والسقف حوالي 13 سم. ليش؟ انا لما رسمت القطعه الاولى كانت لزق مع السقف تقريبا ما فيها سماكه، تقريبا سماكتها سنتي وربع، انما الحقيقه انه القطعه اللي بدها تركب في لها كثافه وسماكه، رح تركب بهالشكل. فأنا لما بدها تكون قطعة عندي راكبة على الحيط، في قطعة ثانية رح تركب على السقف، لازم يكون في لها كثافة لفوق. هي 13 سم اللي عندي هون أنا لازم أبعد عن السقف وأنزل عن الحيط عنها، وما يكون عندي أخطاء بالشغل. طبعاً هيك بنكون
خلصنا من طريقة الرسم وحكيت عنه بتفصيل ممل. بتمنى ان شاء الله اكون يعني استفدتوا وكون قدرت اقدم لكم المعلومة كاملة بدون اي صعوبات. طبعا الموضوع كثير بسيط مع انه اخذ شوية وقت، الا لانه في خطوط كثير يعني ممكن اخذ وقت. اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك بالقناة والضغط على زر الجرس ولايك شير سبسكرايب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.